اهلا وسهلا بالحبان. كنتمنى يعجبكم هذا la vidéo اللي درت معكم اليوم بعد معاناة طويلة مع المونتاج. اختي هنا اختي غادي نقول لك صباح الخير في هذا الفيديو هذا، صباح الخير حيت حنا عاد فايقين من الناس واخا المونتاج معطل. المهم اختي فقت في الصباح مع 6 الصباح في السرويه، داك الحب والعشق ديال البلاد. فقت بكري نضت كنقلب على الوالدة لقيتها خرجت شعل العافية، قلت لها يلاه تبعيني يا بنت اختي صوريني تبعيني. المهم خرجت اختي شمينا الريحة، الهوا نقية يا اختي الهوا نقية. دخلت اختي للكوزينه غتهربي من الكوزينة؟ قولي بقى تهربي ما تهربيش. المهم الكوزينة تنادي. هنايا انا غنتكلم بالفطور انا وبنت اختي، انا غنعمر اتاي وغنقاد وداكشي. ومهم على ما يجيو من الجامع مشاو يصليو صباح العيد راكم عارفين. هنا اختي كنوريكم الحلوة اللي صيبت يا اختي شحال تعبت عليها كنضحك معكم. هذا صابلي وداكشي شراتو غير اختي صراحة شرات الحلوة حيت حنايا طلعنا مدروكين وداكشي ما عندناش الوقت، ونهار العيد ادوز باش ما كان. المهم والكيكه خلاص صايبناها وهادي، وهذا هو الفطور ديالنا. قدينا سمقنا شوية من هنا وشوية من هنا. ايوا الكوزينة ديالنا تشوف شي مجلج شي ما مجلج. اختي حنا عاد كنصلحو الصينية داتاي البريريد. ايوا دابا قلت لهم يلاه هو اللي بغا نوصلو، اللي غيمشي يشوف شي عائلة ويزور الحباب ندي فيكم الاجر، يلا هو نوصلكم معايا. قولوا لي يا ربي يا ساره نشوفك شي نهار بالطوموبيل ديالك. كلشي اختي قريب حتى حاجة ما بعيدة، قلبك زوين ونيتك زوينة والله تتوصلي داكشي اللي بغيتي. انا نقول لك تبغيش الخير غير راسك. وهنا اختي شدينا الرحال الى البلاد جدي، بلاد جدي وجدودي. مشينا البلاد ديال جدي. دابا تقولوا لي كيفاش، حيت حنا عايشين في بلاد امي، بلاد جدي بوحدها وبلاد امي بوحدها، فهمتي؟ عايشين في بلاد ديال الوالدة. ايوا دابا نمشيو نشوفو عمي مسكين عيان براسو، نمشيو نشوفوه. واحد مرت عمي حتى هي مريضه شوية تنمشيو نشوفوها. ايوا نديو الخير ونديو الاجر، راكم عارفين ما فيها باس. ايوا اختي نتوما معانا. ايوا هنا اختي فاش وصلنا السي اسلام قال لك انا ماشي في هذا العالم، السيد خمر. ايوا دينا خامر وجبنا خامر. قولوا لي كي جاتكم الجلابه ديالي دي في الكرونه؟ الله يخلف على الوالدة، جبت الوالدة غير هرفت عليها حيت لقيتها عندها محددة مصيبة. ملي كنت هبطت للمدينة كانت حددتها وطلعتها محددة. ايوا لبستها اختي عليا جاتني غزاله، معنا ما كنتش معوجده الجلال وبالقوالب في راسكم. ايوا هذه هو الشانطي، هذا هو الطريق ديال الزنقة. ايوا دخلنا وصلنا شربنا اتاي كلينا ضحكنا عينا بالضحك فمنا درنا بالضحك نشطنا. حنا ملي كنتلاقاو العائلة ديال الوالد راه ما نكذبش عليكم راه ماشي راه حنا قشوبيين. ايوا هنا اختي شوطني ديك الحريقه، اش داني اختي ندخل نتصور، يعني ما طلعناش نتصوروا في راسنا، جينا حنا نتصوروا. ايوا اختي من ضروري ضروري. ايوا هنا راجعين بحالنا، السي اسلام عاد فاق من النعاس. راجعين اختي ورجعنا بالحيوح، جينا محيحين الطوموبيل. زعما استقبلناه بالغنى. ايوا اختي هنا غيسالي الفيديو، رجعنا للدار، رجعنا للبيجامه. جاني النهار طويل العيد والله العظيم، انا احسن نهار عندي هو نهار العيد، جاني النهار طويل. ايوا اختي رجعنا للدار ولبسنا البيجامه وصافي، والاصول، الرجوع للاصول فضيلة كما كنقولوا. تهلاو لي فراسكم، نتمنى يعجبكم هذا ال mini vlog، والله يعاونكم مع فيديوهات جاية.